بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن الكثير من أفراد الأمة الإسلامية في زماننا أصبحوا يجهلون أعظم بشارة بشرهم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذه البشارة ستأتي في زمن الأمة فيه محتاجة إلى تلك البشارة بسبب الفتن العظيمة التي تتكالب عليها. قال صلى الله عليه وسلم: أبشركم بالمهدي يبعث على حين اختلاف من الناس وزلازل فيملأ الأرض عدلا وقسطا كما ملئت ظلما وجورا، يعيش 7 سنين أو 8 أو 9 ثم لا خير في العيش بعده. ولقد أخبر أن ظهوره سيكون حين تظاهر الفتن وتقطع الطرق والتجارات واندلاع التظاهرات وسقوط الحكام ووقوع فتن في الشام بسبب الصبيان، كما حصل في هذه الأيام من خروج أطفال سوريا من مدرسة 40 في درعا وهم يلعبون وكتبوا على الجدران: ارحل يا بشار، جاك الدور يا دكتور. فاعتقلهم الأمن السوري ثم عذبهم، فاندلعت بسببهم هذه الحروب العظيمة التي هي اليوم في الشام، وكاد أوار نارها أن ينتقل إلى كل البلاد العربية. فشق الشام شق الشعر، وعرك العراق عرك الأديم، وفتت مصر فت البعرة، وستضرب الفتنة الجزيرة بيدها ورجلها، ويلقى الناس منها جهدا عظيما، كلما رتقوها من جانب انفتقت من جانب آخر، فيكثر فيها القتل والحروب حتى يتدخل فيها أهل المشرق من روسيا والصين وأهل المغرب من أمريكا وأوروبا، ولن تنتهي إلا بخروج الإمام المجدد العظيم الإمام أبي عبد الله المهدي عليه السلام، الذي سيقود أعظم ملحمة في تاريخ البشرية ضد النصارى الروم، ومعهم 80 دولة تتحالف، منها الترك التي تسمى اليوم روسيا، وينتصر عليهم الإمام المهدي ويقاتل اليهود في بيت المقدس ويفتحها ويجعلها عاصمة دولته، كما أن الجزيرة كانت منطلق دعوته، ومكة كانت مكان بيعته بين الركن والمقام، ويخرج بروقة أهل الحجاز وشبابها وأبطالها، ويكون أهل اليمن مدده
وأهل مصر رجاله، وتكون مصر منبره، وتفتح له الدنيا كلها ويملكها، وتنعم الأرض في زمانه نعمة لم تنعم مثلها قط أبدا، ويحصي المال حثيا ولا يعده عدا، ويفتح بيت المقدس ويفتح البيت الأبيض، ويأتي بملوك الروم مصفدين بالأغلال، ويأتي بملوك الهند مغللين بالسلاسل، ويخرج عليه الدجال وينزل عليه عيسى عليه السلام. إنه الرجل العظيم، إنه الرجل الأسطورة، إنه ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ابنته فاطمة الزهراء، من علي بن أبي طالب ابن السبطين والريحانتين الحسن والحسين رضي الله عنهم جميعا. سلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. إنه الإمام المهدي أبي عبد الله وأبي القاسم محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي الحسني الحسيني، خاتم الأولياء كما كان جده رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء. مولده بالحجاز بمكة أو المدينة، ومخرجه من قرية باليمن يقال لها كرعة، أسمر اللون مشرب بحمرة، وسط ليس بالطويل ولا بالقصير ولا بالسمين المفرط ولا بالنحيل المستدق، ممتلئا كأنه من بني إسرائيل، وهو بما يقال في اللهجة مكلبظ، في شعره جعودة خفيفة، جبهته واسعة مرتفعة عريضة، قد انحسر شعره عن مقدم رأسه، وهو بداية الصلع، غائر العينين واسعهما، متقوس الحاجبين ظاهرهما، غير ملتصقة ولا متباعدة، واضح الوجه، كث اللحية، أفرق الثنايا، أي متباعد أسنانه الأمامية في الفك الأعلى والفك الأسفل. في لسانه ثقل خفيف وهو الرتة، ويضرب بيده اليمنى فخذه إذا تلعثم عليه الكلام. وفي كتفه شامة، وهي علامة خلقة من الله، وفي فخذه شامة، ومعه شامة على لون جلده مثل ورقة الآس، وهو ورق شجر بيضاوي الشكل، ضخم البطن واسعها، ضخم الكتفين واسع ما بينهما، متقوس الفخذين ضخمهما، وجهه كالكوكب الدري، حسن الوجه، إذا رأيته أخذ بمجامع قلبك، محبوب بين الخلائق، يحبه أهل السماء وأهل الأرض، ويبعث وهو ما بين 30 إلى 40، ويبايع
وهو بين 40 إلى 50، شاب عنيد لا تلبسه الفتن ولا يلبسها، يشبه الرسول صلى الله عليه وسلم خلقا ولا يشبهه خلقا، يؤتيه الله علما ولا يكله إلى نفسه، شديد الحياء، حياؤه كالعذراء في خدرها، لا يعرف ولا يؤبه به، له اسم يخفى واسم يعلن، يطارده حاكم جائر في الحجاز بما تسمى اليوم السعودية، فيهرب فيؤخذ جميع أهله صغيرهم وكبيرهم ويزج بهم في السجون. تتناقل القنوات الفضائية خبرهم فيكثر ذكره على ألسنة الناس ويشربون حبه، فيلقي الله محبته في قلوبهم. يصادف وقت دخوله أو وقت هروبه تهيج الفتنة في الشام والعراق واليمن ومصر، وتتقاتل 3 رايات في الحجاز كلهم ابن خليفة، أي كلهم من البيت المالك، 3 أمراء في الحجاز يتقاتلون على الملك. عند ذلك يخرج 7 علماء من آفاق شتى، يبايع لكل واحد منهم 313 رجلا، وهذه تسمى ببيعة العلماء، وهي قبل بيعة المهدي، والبيعة تكون من أجل العمل على المهدي عليه السلام. فيخرج المهدي في 30 رجلا من إحدى قرى اليمن متجها إلى مكة، فإذا سمع بخروجه العلماء ومن معهم خرجوا إليه يطلبونه في مكة، فيأتون مكة يبحثون عنه ويطلبونه، فيدلون عليه فيقولون له: أنت فلان ابن فلان وأمك فلانة، فيقول: إنما أنا رجل من الأنصار، ولكن دعوني أدلكم على صاحبكم، فيدلهم على رجل غيره فيه الصفات، وينفلت منهم إلى المدينة، فلا يزالون يطلبونه بين مكة والمدينة حتى يدركوه في إحدى بيوت مكة، فيقسمون عليه الأيمان ويخوفونه بالقتل، ويقولون له: اسمنا ودماؤنا في عنقك، إن لم تمد يدك نبايعك. فيخرج معهم فيبايعونه بين الركن والمقام، فيسير مع قوم أسد بالنهار رهبان بالليل، فإذا سمع ببيعته الناس أتوه كالطير الواردة وكالإبل الهيم، فيجتمع له 12,000 أو 15,000 وهم على 3 رايات، فيفتح الله له الحجاز مكة والمدينة، ويكون معه قبائل أهل اليمن، فيبعث إليه جيش من جهة الشام، ويتحالف معه جيوش أخرى، فتأتي المدينة وتستبيحها وتقتل فيها
مقتلة عظيمة وتخرب المدينة على يديهم وعلى يد قائدهم السفياني، ثم تتوجه بعد ذلك إلى مكة، وفي طريقها بين مكة والمدينة يخسف بهذا الجيش في منطقة تسمى البيداء، وهي بعد ذي الحليفة. فإذا سمع الناس بهذه الآية العظيمة أتاه عصائب أهل العراق وأبدال أهل الشام ونجائب أهل مصر، وتكون في يده قوة عظيمة يفتح بها مشارق الأرض ومغاربها ويقيم بها الخلافة على منهاج النبوة. اللهم اجعلنا عليه عاملين وله مناصرين ولبيعته سابقين وبين يديه مجاهدين ومعه على الحق ثابتين صابرين مرابطين. يا نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.